السلام عليكم. اليوم سنتكلم عن شيخوخة الدماغ وعن أيضا مركب واعد لخفض شيخوخة الدماغ وخفض الظواهر المتعلقة بشيخوخة الدماغ أو كوارستين. سنتكلم عن هذا المركب بالذات اليوم هذا. شيخوخة الدماغ عملية طبيعية، كما يحدث في باقي الجسم. الدماغ يشيخ، وعندما يشيخ دماغ الإنسان هو العضو الأول الذي تبدأ به الشيخوخة. الدماغ يمر بعدة مراحل غير ثابت، ينمو ويصل لقمة الاكتمال تقريبا في منتصف العشرينات. بعد منتصف العشرينات تجد أن هناك انخفاض في الوزن. الانخفاض في الوزن، وزن الدماغ، هو ليس سلبي، أحيانا يكون كمظهر من مظاهر التخصص. يتخلص الدماغ من الخلايا التي لا يحتاجها والتي تستهلك الأكسجين والغذاء، فيقوم بالتخلص من الخلايا التي ليس لها حاجة وتشكل أحيانا عالة على الدماغ. ولكن عندما نصل إلى سن 40 تجد أن هناك أيضا لكل عقد من الزمان تقريبا الدماغ يفقد 5% من الوزن. ثبت بأن ليس كل الناس يخبرون هذا التناقص في الوزن بشكل مضطرد بعد سن 40. السبب هو أن وجدت دراسات بين الأشخاص الذين يعيشون حالة الإثراء الذهني ومتعلمين وأكاديميين وأصحاب المهن التي تعتمد على المهارات الذهنية، غالبا نسبة انخفاض وزن الدماغ لديهم تقل. لقد ثبت على نطاق واسع أن حجم الدماغ أو وزنه يتناقص مع العمر بمعدل 5% تقريبا كل عقد بعد سن 40. وتشير الدراسات إلى أن معدل الانخفاض يزداد مع العمر، خاصة عند الأشخاص الذين يعانون من خمول ذهني وحياتهم تخلو من الإثارة الذهنية ومن القراءة ومن استخدام الألعاب الذهنية ومن العزوف عن التعلم. في دراسة من الدراسات وجدت بأن عندما تتعلم لغة وأنت في سن 40 غالبا هذا يعد وقاية من الإصابة بأمراض الشيخوخة مثل الخرف. قد تؤدي شيخوخة الدماغ إلى انخفاض طفيف في الوظائف المعرفية. ولكن لدينا دراسة تثبت بأن الأشخاص الذين يعيشون في حياة فيها إثراء ذهني، فيها قراءة وفيها تعلم، يعيشون في حياة يستخدمون فيها الدماغ، هذا يؤدي زيادة الدورة الدموية ونشاط الدورة الدموية إلى الدماغ، فتحمل معها الغذاء وتحمل معها الأكسجين إلى الدماغ، فتغذي الدماغ وتنعش الدماغ. لكن هذه الدورة الدموية النشطة نتيجة لاستخدامنا للدماغ واستخدامنا لخلايا الدماغ أيضا تخرج من الدماغ وهي حاملة الفضلات والمواد السامة. لهذا السبب نادرا ما يصاب العلماء بالخرف أو بالزهايمر، ووجدوا بأن التعلم والعلم يعد وقاية ممتازة ضد أمراض الشيخوخة أو أمراض ضمور الدماغ. والأشخاص الذين يعيشون حياة نشطة ذهنيا غالبا لا يحدث لديهم تدهور معرفي أو تدهور ذهني كما الأشخاص الذين يعيشون حياة خاملة ذهنيا وحركيا. بالنسبة لمرض الزهايمر، حقيقة هو أيضا مرض تطوري وهو أحد أمراض الشيخوخة، وليس له للأسف ليس له علاج. معظم أمراض الشيخوخة تحدث نتيجة لظاهرة الالتهاب في الدماغ. بدأنا نتأكد بأن ظاهرة التهاب الدماغ هي أحد الأسباب الرئيسية للكثير من الأمراض النفسية والعصبية مثل مرض الزهايمر. وزيادة الالتهاب في الدماغ تعيق اتصالات الدماغ، وأيضا كثرة الالتهابات الدماغية تمنع الأكسجين والغذاء عن الدماغ، وأيضا تخل بعملية إزالة الفضلات من الدماغ وتملأ الدماغ بالمواد السامة. ويبدو حاليا أن الوقاية من الأمراض التي تصيب الدماغ نتيجة للتقدم في العمر، أن الوقاية هي السبيل الأفضل لمنع انتشار أمراض التي قد تصيب الجهاز العصبي كمرض الزهايمر أو الباركنسون. وتشمل الإجراءات التي تحافظ على الدماغ، تشمل التحفيز المعرفي والحسي، الإثارة الحسية، السفر، تعلم لغة جديدة، وممارسة الرياضة. ووجدوا علميا بأن أيضا الغذاء الجيد يلعب دور مهم جدا في الوقاية من شيخوخة الدماغ. وهناك عدة أطعمة فعالة لصحة الدماغ تشمل الأسماك خصوصا والخضروات، والاستعانة بمكملات البروبايوتكس، لأن البكتيريا النافعة التي توجد في أمعائنا تتغير وتساهم أيضا بإرباك الجهاز المعوي وإرباك الصحة العامة وإرباك أيضا
الدماغ. فإذا وجود البكتيريا النافعة وأخذ مكملات تحتوي على البكتيريا النافعة وإنعاش البكتيريا النافعة في الجهاز المعوي يعد وقاية من أمراض الشيخوخة وأمراض التقدم في العمر، وخصوصا عندما يأتي الأمر لمسألة الدماغ. البكتيريا الضارة التي يجب أن ننافسها في الأمعاء بمركبات البروبيوتيك، هذه البكتيريا الضارة تفرز مواد سامة، وهذه المواد السامة تساهم أيضا بإتلاف الجهاز العصبي على المدى الطويل وزيادة الالتهابات في الجهاز العصبي، ولهذا يجب أن ننافس هذه البكتيريا الضارة بمكملات غذائية تحتوي على البروبيوتكس. هناك الكثير من المستخلصات النباتية التي تعمل على تحسين سرعة المعالجة الذهنية في الدماغ والذاكرة والتركيز والتعلم. هذه المركبات موجودة في التوت الأزرق وإكليل الجبل والكركم والثوم. خصوصا بعض الفيتامينات تساهم بالوقاية العصبية من أمراض الجهاز العصبي عند التقدم في العمر، وهناك فيتامينات ثبت بأنها لها وقاية أو لها عوامل وقائية ضد موت الخلايا العصبية، مثل فيتامين بي 6 وبي 9 وبي 12. بالإضافة إلى ذلك فإن البي 3 والذي يسمى أحيانا النياسين، هذا الفيتامين يجب أن يؤخذ باعتدال، لأن ثبت علميا حاليا الآن بأن كثرة هذا الفيتامين أيضا ضارة في الصحة العامة. في هذا اليوم سنتكلم بالتحديد عن الكويرستين. الكويرستين هو أحد أفراد عائلة الفلافونويدز، وأحد أبرز مضادات الأكسدة الغذائية، وهو موجود في الخضروات والفواكه والشاي، بالإضافة إلى عدد لا يحصى من المكملات الغذائية التي توجد في الأسواق، وهو متوفر في كل مكان وله تأثيرات صحية مفيدة، وهذا يشمل الحماية ضد أمراض مختلفة مثل هشاشة العظام، وبعض أيضا أشكال من السرطان والأمراض الرئوية والقلب والأوعية الدموية، ولكن أيضا يعمل ضد شيخوخة الدماغ. اشتهر مؤخرا بأن له فعل مضاد لشيخوخة الجهاز العصبي والدماغ والأمراض مثل أمراض الخرف وأمراض الزهايمر. يعد الكويرستين هدفا علاجيا محتملا لتخفيف الاضطرابات الناجمة عن الشيخوخة. يمتلك تأثيرات مفيدة ضد الأمراض المرتبطة بكل ما يتعلق بشيخوخة الدماغ، مثل مرض الزهايمر، مرض الباركنسون، مرض هانتنغتون ديزيز أو مرض هانتنغتون، والاكتئاب. وأيضا يساهم كذلك بالوقاية من هشاشة العظام ونقص تروية عضلة القلب. نقص تروية عضلة القلب تساهم أيضا بالإضرار في الجهاز العصبي. أيضا له فعل مضاد لتصلب الشرايين، وله فعل أيضا مضاد لمرض السكر. أفادت الدراسات بأن الشيخوخة تزيد من حساسية الأنسجة للإجهاد التأكسدي والاستجابة الالتهابية. زيادة الالتهاب خصوصا في الدماغ وزيادة الجذور الحرة وزيادة التأكسد تساهم كلها بأمراض الشيخوخة وخصوصا شيخوخة الدماغ. الاستجابة الالتهابية في الدماغ حقيقة يعني تعد من أبرز علامات التقدم في العمر، وخفضها يؤدي إلى إطالة بقاء الجهاز العصبي سليما. ظهر بأن للكويرستين أثر إيجابي على خفض الإجهاد التأكسدي، خفض الأكسدة في الجسد، كذلك له أثر إيجابي على خفض معدل الالتهاب في الجسم والدماغ. ووجد بأن للكويرستين دور إيجابي في علاج الخلل الوظيفي في الميتوكوندريا، الخلايا الموجودة في الجسم وأيضا في الجهاز العصبي. ما يميز مرض الزهايمر هو تراكم بروتين يسمى البروتين النشواني بيتا أو بيتا أميلويد بروتين. بروتين النشواني بيتا هو مركب جزء منه بروتين والجزء الآخر من النشا، مفروض يعني أن يبقى بالمفاصل أو يبقى عند الغضاريف في الجسم. الفلتر الدماغ الذي يسمى الحاجز المخ الدموي أو ما يسمى باللغة الإنجليزية blood brain barrier، ضعف هذا الحاجز يسمح لهذا البروتين النشواني بيتا بالتسرب إلى داخل الدماغ ويتراكم بين الخلايا ويمنع اتصالاتها، فنبدأ نفقد الذاكرة ونعاني من مشاكل في التركيز وفي استحضار المعلومات، وفي أيضا نعاني من الخلل في الجهاز العصبي، تصبح الأعصاب غير قادرة على التواصل مع بعضها البعض. إضافة أن تراكم البروتين النشواني بيتا هو سام يرفع من معدل الالتهاب في الدماغ، فيأتي الالتهاب يزيد المشكلة مشكلة إضافية أخرى أو ما يسمى يزيد الطين بلة في الدماغ، فيعاني الجسم الآن أو الدماغ
من البروتين النشواني بيتا يصاحبه زيادة في التهابات الدماغ. هذا كله يعيق وصول الأكسجين والدم إلى خلايا الدماغ. وجود هذا البروتين يدمر الخلايا، وعندما تموت الخلايا تبقى أجزائها، فيمنع الدماغ حتى من إزالة أجزائها لأنه يلصق هذه الأجزاء هذه. الخبر الجميل أن الكوارستين هذا المكمل الغذائي يمنع عنا ضرر البروتين النشواني بيتا، ويعيق أولا يعيق تكون البروتين النشواني بيتا في الدماغ، وأيضا يخفف حالة الالتهاب المصاحبة لوجود البروتين النشواني بيتا في الدماغ، ويحمي الدماغ من ضرر البروتين النشواني بيتا. المفارقة أن يوجد الكويرستين بأغذية كثيرة ونضعها أمامكم في الشاشة، ويوجد على سبيل المثال في التفاح، ويكثر أحد المفارقات أنه يوجد بكثرة بقشر التفاح. بعض الناس يقومون بإزالة القشر، ولكن قشر التفاح مفيد جدا، يجب أن يغسل جيدا للتخلص من المبيدات الحشرية أو للتخلص من المواد المشمعة التي تعطي لمعة لقشر التفاح. لكن يوجد الكويرستين بالقشر أكثر من اللب نفسه في لب التفاح. الكويرستين مادة مضادة للأكسدة أكيد، ويخفض الالتهابات الدماغية. وجدوا بأن الكويرستين يشارك في تعزيز ما يسمى بالالتهام الداخلي. حالة الالتهام الداخلي هي حالة يقوم فيها الجسم بالتخلص من الخلايا التي أصبحت عالة عليه، مثل الخلايا الهرمة، والتي خصوصا عندما يمتلئ الدماغ بخلايا هرمة، أو تقوم بتشجيع إطلاق السيتوكينات، والتي تزيد من الالتهاب في الجسم والدماغ مما يضر بالخلايا السليمة أيضا. هناك دراسات تقوم بتعديل الفئران وراثيا لكي تصاب بمرض الزهايمر، حتى يقوم العلماء بدراسة بعض المركبات على تطور الزهايمر عند هذه الكائنات الحية، فوجدوا بأن العلاج بالكويرستين قد حسن من ذاكرة الفئران التي تعاني من الخرف، وحسن من قدرتها على التعلم، وأن الكويرستين تمكن من أن يعكس بشكل كبير الكثير من العمليات المرضية التي ظهرت عند الفئران نتيجة لإصابتها بالزهايمر. وأبرز هذه المظاهر الداء النشواني بيتا. وجدوا أيضا بأن الكويرستين خفض من مظاهر الداء النشواني بيتا أو بيتا أميلويد بروتين واعتلال هذا، وأيضا خفض من مسألة اعتلال بروتين آخر يسمى التاو. هذا التاو يوجد في محاور الأعصاب، إذا خرج يقوم أيضا أذى آخر للخلايا السليمة. فأيضا وجدوا بأن الكويرستين يحمي الفئران التي أصيبت بالخرف من البروتين النشواني بيتا، ويحميها أيضا من بروتين ضار آخر يسمى التاو. ويمتلك الكويرستين أيضا تأثير مضاد للالتهاب، لأن أصلا يساهم بتفكيك الجذور الحرة، فهو مادة قوية مضادة للأكسدة. والجذور الحرة هي مركبات ضارة تضيف ذرات الأكسجين حيث لا يحتاجها الجسم، وعندما تضيف ذرة أكسجين لمركبات الخلية تقوم بإتلافها. ولذلك يعد الكويرستين من أحد أقوى مضادات الأكسدة ذات أصل نباتي. والجرعة الموصى بها من الكويرستين إذا أخذتها كمكمل غذائي هي 1 جرام يوميا. 1 جرام يوميا حسب عدة دراسات. 1 جرام له تأثير مفيد على صحة الإنسان، حيث يعمل كعامل مضاد للسرطان ومضاد للالتهاب ومضاد للعدوى وللصحة أيضا النفسية، كما أنه يمنع حدوث الاضطرابات العصبية والمسببة لضعف العمليات المعرفية كالإدراك ومرض الباركنسون ومرض هانتنغتون كما قلنا. عند التقدم في العمر وعند الإصابة بمرض الزهايمر هناك ناقل عصبي. هذا الناقل العصبي هو مادة كيميائية يستخدم في التوصيل بين الأعصاب، يلعب دور في الذاكرة وفي الحركة وفي تخزين الذاكرة، ويلعب دور أيضا في الانتباه. يسمى هذا المركب بأسيتيلكولين. أسيتيلكولين كناقل عصبي يعني هو الناقل العصبي الرئيسي المسؤول عن الذاكرة والتذكر والانتباه والاستدعاء وكل العمليات المعرفية التي تتعلق بالذاكرة والانتباه والتخزين. غالبا عند الكبر تتأثر الخلايا العصبية مثل خلايا الأسيتيلكولين، ويؤدي فقدان الخلايا العصبية الكولينية في مناطق الذاكرة إلى عجز إدراكي وضعف الذاكرة. مسارات أعصاب أسيتيلكولين المسؤول عن الذاكرة تفرز إنزيم يسمى أسيتيلكولين استريس.
هذا يؤدي إلى خفض نشاط أسيتيلكولين، وهو مادة مضادة لأسيتيلكولين، لكي يستخدمها الجهاز العصبي لمنع التوصيل المستمر. علاج مرض الزهايمر أحيانا يتم بمركبات تخفض من تركيب ونشاط الأسيتيلكولين استريس لإطالة فترة بقاء الأسيتيلكولين في الدماغ عند مرضى الزهايمر، فيتحسن الانتباه طبعا لسنوات وقتيا، وهذه لها أعراض جانبية أكيد يعني. وجدوا علميا أن الكويرستين حقيقة يقلل من مركب أسيتيلكولين استريس الذي يدمر الناقل العصبي أسيتيلكولين، لذلك ينشط الذاكرة وينشط مسارات أسيتيلكولين بشكل أفضل. لهذا السبب قد تتحسن الذاكرة والأداء العصبي الحركي أيضا. يحمي الكويرستين أيضا من خلل الميتوكوندريا والتلف العصبي في مسارات الدوبامين، وهو أيضا ناقل عصبي آخر يلعب دور في السعادة، وعندما ينخفض نشاطه يسبب المرض الباركنسون. فإذا لهذا السبب وجدوا بأن الكويرستين له أثر مضاد لمرض الباركنسون. وجدت الدراسات أن الكويرستين يمنع موت الخلايا العصبية المبرمج في الحسين، والتي تحدث كظاهرة من ظواهر الشيخوخة. والحسين أو ما يسمى بالهيبوكامبس يلعب دور في الانتباه والذاكرة، وهو أو في الذاكرة العاملة، وبدونه لا نستطيع أن ننتبه ولا نستطيع أن نشكل ذاكرة. ولهذا السبب يعمل الكويرستين على تحسين الذاكرة والتعلم والوظائف المعرفية. أظهرت دراسة بأن الكويرستين يساهم بزيادة تدفق الدم إلى الدماغ، وبهذه الخاصية يعزز من الذاكرة خصوصا لدى حيوانات المختبر كالفئران. بالإضافة إلى الكويرستين كمكمل غذائي أو كمادة تؤخذ من الغذاء، هناك عدة إجراءات تستطيع فيها أن تقي شر خطر الإصابة بالخرف وأن تبطئ من شيخوخة الدماغ. حافظ على نشاطك ومارس الرياضة يوميا لمدة من 30 إلى 60 دقيقة. تناول نظام غذائي صحي للقلب. ابحث عن طرق لإدارة التوتر. احصل على قسط كافي من النوم. حفز العقل ولا تترك القراءة أو التعلم، فترك القراءة أو التعلم يصاحبه تدهور في الجهاز العصبي. أخذ الاحتياطات اللازمة لمنع أي إصابة على الرأس، كربط حزام الأمان في السيارة، لأن ارتبطت إصابات الرأس أو الارتجاج الدماغي بتلف ما يسمى الحاجز المخي الدموي، والارتجاج غالبا قد يؤدي فيما بعد للإصابة باضطرابات عصبية كمرض الزهايمر. سيطر على ضغط الدم والكوليسترول. توقف عن التدخين وتجنب التدخين السلبي. العزلة والابتعاد عن الناس أمر سلبي للدماغ. نحن كائنات بشرية نحتاج إلى التواصل، والتواصل الاجتماعي ينشط الذهن. وصلنا إلى نهاية الحلقة. شكرا على المتابعة. مع السلامة.